حساسية الصدر من الأمراض التي تنتشر بصورة شائعة سواء بين الأطفال أو بين البالغين. حساسية الصدر بترجع إلى الكثير من العوامل، منها عوامل وراثية أو عوامل بيئية. عوامل بيئية زي انتشار الأتربة أو الغبار أو التعرض للروائح النفاذة زي العطور أو البخور، أو التعرض بصفة مستمرة للمواد الكيماوية زي المنظفات الكيميائية أو غيرها. حساسية الصدر لها الكثير من الأعراض. من أشهر أعراض حساسية الصدر هو الكحة أو السعال الجاف بصفة مستمرة، وخاصة في الصباح الباكر. من الأعراض الأخرى لحساسية الصدر الشعور بضيق مستمر في التنفس أو ضيق في الصدر أو صعوبة في التنفس أو وجود صفير أو أزيز في الصدر لفترات متقطعة. علاج حساسية الصدر هو مش فقط علاج دوائي ولكن أيضا علاج وقائي، بيشمل تجنب التعرض لمثيرات الشعب الهوائية زي تجنب التعرض للأتربة أو الغبار أو الروائح النفاذة، وبيشمل تنبيه المريض على أخذ العلاج بصفة مستمرة. احنا يجب أن نؤكد على أهمية التثقيف الصحي لمرضى حساسية الصدر وعلاج الأعراض المصاحبة الأخرى لحساسية الصدر زي مثلا حساسية الأنف أو الأمراض المصاحبة الأخرى. دلوقتي في علاج دوائي حديث لحساسية الصدر بيشمل استعمال البخاخات. البخاخات في حساسية الصدر هي بخاخات متنوعة وكثيرة. غالبية البخاخات بتشمل موسعات للشعب الهوائية سواء بصفة قصيرة أو بصفة متوسطة أو بصفة طويلة مع مضادات الالتهاب. مضادات الالتهاب شيء أساسي في علاج حساسية الصدر لأنها بتضمن استقرار حالة القصبات الهوائية لفترات طويلة. ننصح كل مريض يعاني من هذه الأعراض أن هو يستشير الطبيب المختص بصفة مستمرة حتى إن شاء الله الشفاء الكامل. من أهم الأسباب التي تؤدي إلى استقرار حالة حساسية الصدر هو أخذ العلاج بصفة مستمرة وعدم توقيفه إلا بعد استشارة الطبيب المسؤول. كان معكم دكتور محمد وليد إبراهيم، استشاري الأمراض الصدرية وأمراض النوم في مستشفى دافيو.